نهر الشاعر مصطفى القصار. تبكي دموعك وانسحب يا عنترة، وعيون عبدك أصبحت مستعمرة. لا تنشب اسمك دهرها يوما فقد سقطت من العقد الثمين الجوهرة. قبل سيوف الغاصبين ليصفحوا، واخفض جناح الخزي وارجو المعذرة. ولتبتلع أبيات فخرك صامتا، فالشعر في عصر القنال ثرثرة، والسيف في وجه البنادق عاجز، فقد الهوية والقوى والسيطرة. فاجمع مفاخرك القديمة كلها، واجعل لها من قاع صدرك مقبرة، وابعث لعمك في العراق تأسفا، وابعث لها في القدس قبل الغرغرة. اكتب لها ما كنت تكتبه لها تحت الظلال وفي الليالي المقبرة. يا نار عبدة بالعراق تكلمي، يا نار عبدة بالعراق تكلمي. هل أصبحت جنات بابل ممطرة؟ هل نهر عبدة تستباح مياهه، وكلاب أمريكا تدنس كوثرة؟ يا فارس الميداء صرت فريسة، عبدا ذليلا أسودا ما أحقره، متطرفا متخلفا ومخالفا. نسبوا لك الإرهاب صرت معسكرا. عبد تخلت عنك هذا دأبهم، عمر لعمرك كلها مستنفرة. بالجاهلية كنت وحدك قادرا أن تهزم الجيش العظيم وتأسره، لن تستطيع الآن وحدك قهره. فالسحب موج والقنابل ممطرة، وحصانك العربي ضاع صهيله بين الدوي وبين صرخة مجبرة. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك، هلا سألت الخيل يا ابنة مالك، كيف الصمود وأين المقصرة؟ هذا الحصان يرين دافع حوله متأهبات والقذائف مشهرة. لو كان يدري ما المحاورة اشتكى، ولصاح في وجه القطيع وحسره. يا ويح عبس أسلموا أعداءهم مفتاح خيمتهم ومدوا القنصرة. فأتى العدو مسلحا بشقاقهم ونفاقهم، وأقام فيهم منبرا. ذاقوا وبال ركوعهم وخلوعهم، فالعيش مر والهزائم منكرة. هذه يد الأوطان تشتي أهلها، من يقترف في حقها شرا يرى. ضاعت عبيلة والنياق ودارها، لم يبق شيء بعدها كي نقصره. فدعوا ضمير الأرض يركض ساكنا في قصره، وادعوا له بالمغفرة. عكس الكلام عن الكلام وريشتي، لم تبق دمعا أو زمن في المحفرة. وعيون عبلة لا تزال دموعها تترقب الجسر البعيد لتعبره.